سلام بنات، نتمنى تكونوا لاباس عليكم. كما كتشوفوا دايره غير مكياج ديال لو طان اليوم، حيتاش اليوم غادي نجرب انا وياكم هاد لاباليت. في لو ديرني اولي سورس كنت طلبتوا لي نجرب لكم هاد لاباليت اون بروميير. مازال لو تيست ديال لي زوطخ باليت تا هما غادي ندير عليهم فيديو. الكونفينمون باقي طويل دونك غادي نجرب معكم هاد لاباليت. كما كتشوفوا فيها دي تراس هي ديال الصبعان، حيتاش مازال ما خدمتش بها، مي جي سواتشي كيلكو فار باسكو توتالور هزيت لاباليت. حاولت نشوف اش من لوك نقدر ندير لكم بهاد لاباليت اي سي بور سا كتشوفوا لي تراس دو دوا باسكو جيتي اون تران دو سواتشي باش نعرف باش ندير في راسي مسبقا شنو اللوك اللي نقدر ندير لكم بها. الا كانت لا فيديو كتهمكم بقاو معايا. انا ديجا دايره كلشي لو طان ديالي بقى غير عينيا، درت حتى لا باز بوبيير. الحاجه اللي لاحظتها في الباليت سي كو ما فيهاش ان فار بوبيير اللي ماتو يكون في لا كولور دو بو سوا بيج سوا بلان، حيتاش جي لابيتود هذا واخا هذا راه بريون وهذا الي ان بو فونسي. J'ai l'habitude de fixer ma base à paupières ديما بان فار بوبيير اللي كيكون بيج. Mais c'est pas grave, je vais utiliser ma poudre عادية. ما بغيتش نستعمل une autre باش نستعمل شي فارم une autre palette vu que بغيت نجرب غير لي فار ديال هاد لا باليت بوحدها. دونك كنجي نثبت لا باز بوبيير، درت لا بودر اي فوالا. صراحه سي براتيك دافوار ان فار بيير بيج كيصلح حتى باش تضوي به من تحت هنا، باسكو جيم با انا ندير لوميناسيون، ما كيعجبنيش ندير ايلوميناتور كيكون كيبري، كيعجبني يكون مات، مي سي با غراف. Alors اليوم j'ai décidé d'essayer un peu هاد لي طون في لي طون نيود et je sais pas encore. بغيت ندير شي توش كولوري مي ما عرفتش واش نستعمل، هذا اولا هذا اولا هذا، اون فوار. اول فار غادي نخدم اللي غادي ناخذ هو هذا. لي فار اي سون بودر، فاش كتحط فيهم بانسو كي دغيا كيتفرتو، مي جينيرالمون فاش كيكونوا لي فار كيتفرتو بحال هكا سا فا دير اي سون دو تري بون كاليتي، كي كتكون بيغمونطاسيون ديالهم مجهده. نفض شويه البانسو باسكو ديجا خدمت مونطين، مبغيتش نوسخ من تحت عيني، و غادي نستامبي في لو كرو. بون معرفش يكون بان لكم مي هاد لو فار ما كيبانش مزيان. بون سي نورمال حيتاش اللون ديالو قريب للبشره، خصكم تاخدو تعاودوا باش يبان لكم شويه. ومن بعد غادي نجي ناخذ هاد لو فار هذا بحال هكا. هذا كيبان ماشي ديك البيغمونطاسيون صراحه، جو ماتوندي ا ميو، مي فاش كتاخدوا لا كولور وكتعاودوا كتبان صراحه. خصهم غير البيغمونطاسيون ماشي ناقصه، البيغمونطاسيون ماشي نول، ولكن بون اون ديغي فار بوبيير ديال تو فيست، ماشي ديال اناستازيا، ديال تو فيست، باسكو تو فيست ils sont bien, Too Faced ils sont bien, mais ماشي les plus pigmentés sur le marché de cosmétiques. بالنسبه لي انا احسن لي فار بوبيير اللي جربت حتى لدابا هما ديال اناستازيا بيفرلي هيلز. دايوغ عندي واحد الباليت حاصله هادي نوفمبر مازال ما وصلتنيش. جي كوموندي ديك لا باليت الزرقاء ديال اناستازيا. ديك الساعه فاش كومونديتها كانوا مازال ما وصلوش لفرنسا، كانوا غير في سور لو سيت امريكان، وكومونديتها في سيت امريكان. ما عطاونيش نيميرو دو سويفي، بقيت كنساين عيطت لهم قالوا لي
راه الباليت باقا جايه، كان عندهم ان بروبليم في لونفوا وداكشي، اي دوكو باقا جايه في الطريق. ايوا دازت شي 3 سيمانات بحال هكا، وهما وصلتني واحد لا ليتر من عند فيديكس. فيديكس هو وصلتني لاتر من عند فيديكس كوم كوا تشد ليا الكولي ديالي في لي دوان، حيتاش جاي من جاي من ميريكان، دونك جو دوفي بايي دي فري دوان. ديجا الباليت كومونديتها جو بونس بشي 75 دولار ولا 70 دولار بحال هكاك. وقلت كوميم ما غاديش نخسر، ما غاديش نضيع داك 70 دولار كامله، كان خاصني نخلص 30 اورو. خلصت 30 اورو، مي دوبوي جي بلو دو نوفيل. عيطت لفيديكس، قالوا لي راه الكولي هي كان سالف عندنا، حنا نعاودو نصيفطوه. عطاوني واحد النيميرو سويفي، قالوا لي كوم سا تو بو لو تراكي سور انترنيت اي تو. هذاك لو نيميرو سويفي ما خدمش ليا من بعد فاش مشيت نتشيكي. اي بي مور داكشي وقع لو كونفينمون، دابا كاع لي كولي سون بلوكي تو، دونك ما عرفتش فاش غيسالي الكونفينمون جو في بوفوار لا ريكوبيري ولا صافي مشات ليا. ندمت تكون هي ساينت شويه من بعد ميم با ان موا جابوها هنا في سيفورا ديال فرنسا. فوالا هادي دير ليا الراس. المره الجايه نبقى نصبر شويه، في بلاصه ما نصبر شهر. انا دابا 6 شهور ومازال ما عنديش الباليت. بون صراحه كيت استامبو لي فار دون مانيير تري جولي، مازال غادي نزيد نخدمهم، مي جو بريفير افون اجوتي شي فار pour intensifier. Je prends le fard à paupières هذا. Je vais essayer de le prendre بهاد الجهه باش نحط لا كولور، من بعد عاد نستومبيها. une chose à savoir pigmentation ديالهم بون نعطيهم بون على 10 نعطيهم 7/10. ديما البنات فاش تبغيو ان فار يكون انتنس، خدو ان بانسو اللي يكونوا لي بوال ديالو مقاربين بزاف، يكونوا دونس، حطوا به لا ماتيير اي بي عاد استومبيو بهادو اللي كيكونوا هكا فلوفي. Les fards ils sont très poudreux. انا فاش شفتهم بودرة جاتوندي ان البيغمونطاسيون ديالهم تكون شويه احسن من هكا، مي بون. غناخد هاد لو فار بوبيير هذا لي دوري، جيسبر غادي يكونوا زوينين، مي ils m'ont l'air pigmentés صراحه. لا صراحه غير ندير هادو الايريزي سون 10 fois mieux que الاخرين العادي لي مات. هادو بيغمونطي صراحه على لي مات. هادو واعرين بزاف هاد بون هاد الفار بعدا اللي خديت زوين بزاف بيغمونطي ان ساشون كوم سا ما فزكش البانسو ديالي غير بحال هكا. الا بغيتو انتنسيتي كثر فزقوا البانسو ديالكم. غادي ناخد هاد لو فار بوبيير هذا اللي هنا، لا ماشي هذا بلوتو، اي غادي نديرو هنا. لا بيغمونطاسيون ديالهم هاد لي فار ايريزي صراحه غير نادير. هاد اللون فكرني في لا كولور روز جولد اللي كاينه في الباليت ديال هدى بيوتي، سوف كو هذا سي دي فو ميو حيتاش ما كيتفرتش. اي جو بونس حتى الى ابليكيتوهم بصبعكم غيكون اسكون لانتونسيتي كثر.
الوغ من تحت عينيا شنو غادي ندير؟ بيت ان بو بلوس دانتنسيتي في لو كرو. جو بونس نجي ناخد هاد لو نوار. اي لو نوار صراحه زوين ماشي بحال لي زوطخ فخ. نوار نيت. دابا كان هيك كنحط لا كولور من بعد غادي نجي نستومبي. انا خدت هاد لو مارون نخلطو مع هذا باش نستومبي لو نوار. نستومبي بشويه باسكو جو في غاردي quand même un peu d'intensité. نجي ناخذ هاد لو بلو تري فونسي غادي نديرو من تحت عيني. كان صداع 11 رجم شي واحد كان دايز انا طاق الموسيقى ما عرفتش داكشي هنا فريمون فهاد لا ريجيون. يا جي لامبرسيون كو حتى واحد ما مريسبكتي الكونفينمون. لي زاريت بوس عامرين ميم البوليس ما عمري ما شفت حيتاش هنا نورمالمون كانت المترجم كيبان ليا هنا فين كيكونوا البوليس جينيرالمون في اليامات العاديه كيكونوا هنا كيديروا دي كونترول ما بان ليا حتى واحد الناس خارجين بحال لي عادي ما كاين حتى شي حاجه. اي تو تالور كان شي واحد هنا كيدير صداع دونك جوني بروفيتي درت مشيت درت لايلاينر اي ركب دي فوسيل اور كاميرا اي بي غنكمل معكم. قلت لكم بغيت ندير قبل ما يجي داك صاحبنا يدير صداع بغيت ندير هاد لو فير هذا اللي كما كتشوفوا خزيتي شويه مي باحث غنديرو من تحت عيني فوق هذاك لو بلو اللي درت. دونك غادي ناخذ ان بانسو اي غنديرو جوست بور رابلي لو بول اللي لابسه. Voilà. Et puis غادي ناخذ ان بانسو واحد اخر اي غناخذ هاد لا كولور هادي باش نديرها اون كون لوميير. شناهي هادي سي اون كولور تري كلير ولكن غادي شويه الفيغ فيغ ان بو دوري راه كتبان لكم جو بونس. تخليها شويه ديال قبيله ندخل شويه ديال الماسكارا في عيني باسكو كنت كندير ماسكارا لي ستيل قبل ما نركبهم قبل ما نركب لي فوسيل اي دخلي شويه في عيني كضرني بزاف كتكون اي فوالا كيفاش كيجي. il est pas mal هذا المكياج اللي درت. قولوا لي نتوما كيفاش جاكم. غنمشي نشوف شي روج ليفر اللي يجيني مع هذا المكياج اي بي نرجع باش نعطيكم الراي ديالي النهائي في هذا لاباليت. مشيت درت ماسكارا ودرت روج ليفر. بالنسبه للبنات اللي سولوا اش من روج ليفر دايره هذا ديال نيكس اللي لا ريفيرونس ديالو بيت تايم فلورت 08. واش كيبان لكم غنخلي لكم ريفيرونس في لا باغ دانفو. اي فوالا عن قرب المكياج كيجي عجبتني ديك لا توش دو فير هنا ومن تحت العينين صادوني واحد لو بيبس المكياج ما بقاش نيود. قولي نتوما كيفاش جاكم. جي انكور با مال ديدا افيك سيت باليت اللي دابا نديرهم لكم في انستغرام ان شاء الله. دابا نهضروا على لا باليت وكيفاش جاتني. صراحه بالنسبه لي فار كاملين ايريزا اللي جربت واحد جوج ثلاثه اربعه خمسة كاملين صراحه واعرين ils sont au top. les mat ils sont poudreux صراحه. j'ai eu pas mal de chutes عاودت درت لانتيسان ديالي اي خصهم ان بو دو طون باش يعطيوكم اللون خصكم ديروا تعاودوا واش هاد لاباليت ننصحكم تشريوها؟ وي تو افي ننصحكم بها 100%. بالنسبه للثمن لي فار ils sont de très bonne qualité surtout هاد لي فار غريزي
اي جو سي سور كو حتى الاخرين اللي ما جربتش غتكون الكاليتي ديالهم باغي. جو ديري بور هاد لي فار بحال ديال هدى بيوتي ميم محسن من ديك لا فورمول اللي كدير هي، باسكو خاص ضروري تهزو بصبع، لا ما زيدتوش بصبع ما كيتهزوش. مي هادو صراحه زوينين بزاف. لي مات ناقصين شويه في الكاليتي، خصكم تاخذوا الوقت باش تخدموهم. مي سينو في لا توتاليتي هاد الباليت صراحه ننصحكم بها 100%. الثمن ديالها رخيص، تلقاوها في المغرب، عندهم سيت انترنت جو بونس كي ليفري وكتخلصوا حتى كيعطيوكم ليفريزون، جو سوي با سور. صراحه شوقوني نعاود نكوموندي لي زوطخ باليت اللي ما عنديش، باسكو عندهم با مال دو باليت في هاد لا غام هادي. مازال باغا نماكي بهاد لي فار اللي هكا، ندير شي ماكياج في لي طون فير ولا شي واحد شويه يكون سموكي، يكون ان بو فونسي بهاد لو فار هذا. المهم جي بلان ديدي. قولي واش مازال تبغيو تشوفوا هاد لا باليت في ان توتو انستغرام، جو فو لو فير افيك بليزير. نتمنى تكون عجبتكم لا فيديو، استفدتوا دوزتوا معايا ولقيتها زوينه. انا نقول لكم تهلاو فراسكم بزاف، ونتلاقاو في لا فيديو الجايه ان شاء الله. باي باي.